تحدي السلاح الواحد. طبعا وما تسألنيش ايه هو السلاح الواحد او ايه هو تحدي السلاح الواحد او ايه فري فاير، لانك مش عارف يعني ايه فري فاير، فاطلع بره. بس قبل ما تطلع بره اعمل اشتراك وحط لايك، لان انا هوزع هوزع ايفون اكس فاكس فوس لف تاكس برو ب50 50 سيفليون جنيه. فالاشترك واعمل لايك واعمل كومنت لذيذ كده زيك يا لذيذ. ها لايك، اشتراك، تمام. يلا نخش في الفيديو. يا رب يا رب احلق، قولوا معايا يا رب. ام بي 5 يا رب، يو ام بي يا رب، اي بتنجان يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. والله اقسم بالله انا هنزل بيك لو ما لقيتش سلاح عدل هخرج من الماتش اهو، انا بقول لكم اهو. يا رب يا رب. ايه ده ايه ده ايه ده سكار؟ لا والنبي لا والنبي سكار. يعني السلاح الوحيد اللي انا ما عنديش نسكن يا ولاد الصرمه. دي العيال هتغتصبني، دي العيال من الراب هتغتصبني. احي ياما احي العيال من الراب هتغتصبني ياما. انا متفاجئ صراحه ان انا لعلمكم انا لو كسبت بويا انا كسبت بويا واحده في الفيديوهات اللي هنعمل فيها، وانا متاكد بقول الفيديوهات اللي التحدي ده هيتكرر فيها بويا واحده ولو بالحظ، خلاص التحدي ده هينتهي، لانه من اكتر التحديات اللي بتشغل الصراحه. هات يا عم الهيرو والشنطه، هات. الله اكبر، شنطه ليفل 3 بس يا ريتني معايا ام بي 5 ولا حاجه. ده مش حاجه للاسف. ياما حرام عليكم، يعني ما لقيتوش غير سكار ياما هيجيلي شلل. هات السكينه والتلج، هات يعني حد يقول لي التلج حرام او حد يقول له لا يعني، ولا يقول لي السكينه المعفنه دي لا اقول لها لا بصراحه، يعني مش هكدب. الله في هوش هوش اسمها عوق حمار، في عوق هناك. المهم ابلع يا ابنس، والله ما انت رايح، اقسم بالله كلي مش رايح. انا هجيبه يعني هجيبه. ايوان الواد جري يا ابن الصرمه يا ابن ايه ده؟ انا سامع صوت. ايه ده فوق؟ ولا ابلع الله عليك الله عليا. جبته ولا اخد شجره دفق. ايه ده؟ هو اللي حصل؟ مين في واحد تحت؟ ايه ده؟ هو انا كل واحده ليه؟ انا مش هو الواد التاني. ايه ده؟ هو ليك يا لهوي ياما، ده اتسرق يا ولاد الصرمه. يعني اتحرشت بالواد يعني يا ابن الصرمه، كتاكيل بلا في امك عيل نتن. يا رب المحاولة التانية. يا رب انزل على ايه؟ يا رب انزل على شوتجان ايه ما ينفع. يا رب انزل على ام بي 40 يا رب على ام بي 5 يا رب على يو ام بي يا رب خلصني من التحدي ده من اول فيديو. يا رب يا رب ده انا هتشل اقسم بالله. يا رب ايه ده؟ هو نازل سكوادات وانا ما اعرفش، ولا هما لو نازلين في نفس ايه ده؟ اتفرق اهو. دول اربعه معاهم نفس الوقت. يا عم اجري يا عم انزل تحت يا عم لو انت حاجه من تحت. يا رب سلاح حلو يا رب. خوذه انا عامل ايه بالخوذه؟ يغتصبون الله يخرب، ما فيش حاجه هنا. يغتصبون الله يخرب بيضكم.
هيل؟ ده هيل بيه بعد ما يغتصبوني. اجري يا عبدي من السلاح يا ولاد الصربة. هات الغوزة هات يا حبيبي، هات التلجتين. يغتصبوني وياخدوه. هات مفيش حاجة يا ولاد. يا لهوي اجري تعالى ورا. يا لهوي شفت معايا ام 5 اجري. سلام عليكم بالشجرة واجري يا معلم بالشجرة واجري. خلاص هيغتصبوك. اجري يا ابني. يا رب بص كده وراك. بص مفيش الحمد لله مفيش حد وراك. يا رب سلاح حلو. يا رب شنطة توكن. هات ايه ده؟